بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من حلقات قناتكم في أمشان. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدم واحد التمرين اللي هو بسيط في ستاتيك دي فلويد، وذلك نزولا عند رغبة ديال أحد الإخوة اللي طلب مني أنني نشرح كيفاش نديرو نحسبو لا دونسيتي ديال الليكيد باغمي 3 ليكيد اللي غادي يكونوا في واحد لو تيوب، وكذلك ابارتير دونك بلابليكاسيون ديال لا ريلاسيون دو بيرنوي. قبل ما نبدا ان شاء الله التمرين ديالي، بغيت كاع نشكر كاع الاخوه والاخوات اللي كيشجعونا بالتعليقات ديالهم واللي كيراسلونا كذلك بالاقتراحات، ونوعد الاخوه والاخوات اللي يعطوني اقتراحات في بعض المواد انني ان شاء الله غادي نحاول ننزل فيديوهات في كاع المواد اللي طلبوا مني. دونك غادي نشوفوا التمرين اللي عندنا في هذه الحلقه هذه. Donc, mesure de la densité d'un liquide. Considérons un tube en U rempli avec 3 liquides non miscibles, donc qui ne se mélangent pas, comme l'eau et l'huile par exemple. Voir le schéma. Donc, إخوانا أخواتي، عندي واحد le tube en U اللي فيه 3 liquides. عندنا liquide X اللي غادي نحاولوا نحددوا la densité ديالو. عندنا le mercure وعندنا l'eau. Donc les données de problème كما كتشوفوا، عندنا entre le point A ou le point B عندنا واحد la hauteur H' اللي هو 103 ملم، و entre le point D ou le point C عندنا الليكيد اللي هو الماء la hauteur H 96 ملم. دونك كنعرفوا la densité du mercure اللي هي 13600 كيلوغرام par mètre cube، وكنعرفوا كذلك la densité ديال الماء اللي هي 1000 كيلوغرام بار متر كوب. دونك كما قلت في البدايه، لوبجيكتيف ديالنا هو نحاولوا نحسبوا لا دونسيتي ديال هاد الليكيد اكس، لاننا اون سو بازون دونك على لي دوني اللي عندنا ديال لو بروبليم. الوغ قبل ما غادي نمشي لعناصر الاجابه، دونك غادي نحاول نذكر الاخوان والاخوات بلا غولاسيون دو بيرنويي اللي راني كنت شرط لها في بزاف نتاع لي فيديو اللي نزلتهم سابقا. Donc la relation de Bernoulli في la forme ou la formule générale كتكتب بهذه الطريقه هذه: 1 demi v carré plus g z plus p sur rho égale une constante. بطبيعه الحال عندنا p هو la pression en un point donc في الفلويد ديالي، واللي l'unité ديالو soit le pascal ولا newton par mètre carré. Donc كما كنعرفوا la pression c'est une force appliquée à une surface. Donc on a l'unité de la force هي نيوتن، و l'unité de la surface هي le mètre au carré. Donc غادي نتلاقاو la pression يا اما بالباسكال ولا بالنيوتن par mètre carré. rho هي la densité ولا la masse volumique واللي الوحده ديالها الكيلوغرام par mètre cube. عندنا v هي la vitesse du fluide واللي الوحده ديالها المتر par seconde، و z هي l'altitude والوحده ديالو بالمتر ولا لا هوتور. دونك دائما اخواني اخواتي كنحاول انني في لي رابيل نشير لي زونيتي لانهم مهمين بزاف. دونك غادي نرجع لو بروبليم اللي عندي. دونك قلنا 3 ليكيد، و ابارتير من لابليكاسيون ديال لا ريلاسيون دو بيرنويي غادي نحاول نديتيرميني دونك لا دونسيتي ديال هاد لو ليكيد اكس اللي عندي هنا. دونك غادي ناخدو باغ كونسيديراسيون هاد لا بوكل اللي عندي هنايا A B C D، وغادي نحاول نطبق لا ريلاسيون دو بيرنويي ما بين دو بوين. دونك كيما غادي نشوفو هنايا. دونك on décrit la boucle fermée A B C D A soit 4 relations. دونك منين جبت هاد لي 4 ريلاسيون غادي ناخد لا ريلاسيون دو بيرنويي غنطبقها ما بين A و B. دونك واحد الملاحظه هنايا، كنخدم في ستاتيك دي فلويد، يعني عندي الفلويد او روبو سيتادير لا فيتاس ايكال زيرو، يعني ما عنديش واحد لا فيتاس ديال الفلويد راه عندي دونك او روبو مزيان. دونك ماغاديش ناخد باغ كونسيديراسيون الفيتاس، يعني هاد لا فيتاس غادي تكون ايكال زيرو. دونك الا خديت لا ريلاسيون دو بيرنويي اونتر ا اي بي غادي تكتب بهاد الطريقه:
PA يعني لا بريسيون في البوان A بلس رو إكس يعني ديال الفلويد ديالي لأنني خدام في هاد ما بين هاد لي دو بوان، دونك غتكون لا ماس فوليميك ديال لو ليكيد إكس في جي في زد أ إيكال لا بريسيون في البوان B زائد رو إكس جي زد B. دونك هادي أونتر A et B. Entre B et C, شنو عندي؟ Entre B et C عندي لو ميركور، دونك غادي ندير نفس الطريقة بي بي زائد رو في هاد الحالة ديال الميركور جي زد بي إيكال بي سي بلس رو تاع الميركور جي زد سي. مزيان. و اونتر سي اي دي غادي يكون عندي بي سي زائد رو اونتر سي اي دي عندي لو الماء، دونك غادي ناخد باغ كونسيديراسيون لا ماس فوليميك ديال الماء، دونك غتكون بي سي زائد رو ديال الماء جي زد سي إيكال بي دي زائد رو او جي زد دي. مزيان. دونك هادو هما لي تخوا غولاسيون دو بانويي اللي نقدر نخرجهم ابارتير من الشيما اللي عندي هنا، بلس واحد لانفورماسيون اللي هي ان لا بريسيون في البوان دي إيكال لا بريسيون في البوان ا إيكال لا بريسيون اتموسفيريك. علاش؟ لان عندي لي توب عندي محلولين من هاد الجهه ومن هاد الجهه، دونك هاد لا بريسيون اللي هو لا بريسيون اتموسفيريك وهنا لا بريسيون هو بريسيون اتموسفيريك، c'est-à-dire que la pression في البوان D égale la pression في البوان A. مزيان. دونك إلا وصلت لهاد العلاقات بربعة كما شفناهم هنايا غادي نجمع، دونك on fait la somme membre à membre des 4 relations et on l'obtient. دونك غادي ندير هاد لا غولاسيون زائد هاد لا غولاسيون زائد هاد لا غولاسيون زائد بي دي إيكال هاد الناحية الثانية زائد هادي زائد هادي زائد بي ا. دونك هنايا غير بينت الاخوان والاخوات ان لا بريسيون في البوان دي و لا بريسيون في البوان ا متساويين و كيساويو لا بريسيون اتموسفيريك. دونك كيما كتشوفوا هنايا حطيت دونك جمعت هاد الجهه بوحدها ايكال هاد الجهه اللي من هنا، من بعد غادي ندير لي سامبليفيكاسيون اللي عندي. دونك عندي بي ا مع بي ا غيتمشي، عندي بي بي مع بي بي غيتمشي، عندي بي سي زائد مع بي سي غادي تمشي، وغيتبقى لي هاد لا غولاسيون اللي عندي هنا. دونك هنايا كما كتلاحظوا يا اخوان اخواتي سامبليفيت بالجي من كاع النواحي اللي عندي جي في كل ناحيه، دونك نقدر نسامبليفي بها، غادي لا غولاسيون ديالي تولي بهاد الطريقه. دونك غادي نجمع او غادي نفاكتوريزي لكل حاجه. دونك عندي رو اكس عندي زد ا غادي نرجع بالجهه الاخرى تولي زد ا موان زد بي زائد رو ديال الميركور زد بي ناقص زد سي زائد رو ديال لو باردون لو هنايا او ماشي سي زد سي ناقص زد ا ايكال زيرو. متفقين؟ مزيان. الوغ زد بي ناقص زد سي غادي نرجع للشيما ديالي. دونك زد بي ناقص زد بي ناقص زد سي ها هي بي فيها بوان بي و سي ها هي. دونك زد بي ناقص زد سي غتساوي لي هاد لا هوتور اش بريم ناقص اش باش نجبد غير هاد لا هوتور اللي عندي اونتر بي و سي. مزيان. دونك زد بي ناقص زد سي هي اش ناقص اش بريم، و زد ا ناقص زد بي غادي نشوفوها في الشيما زد ا ناقص زد بي هي اش بريم. دونك لا غولاسيون غتصبح لي هي رو اكس اش بريم زائد رو ديال الميركور اش ناقص اش بريم كما شفنا في الشيما ناقص رو ديال الماء رو او هنايا فوا اش ايكال زيرو، لان عندي زد سي ناقص زد ا زد سي ناقص زد ا هي اش. باردون زد سي ناقص زد دي هنايا عندي ليغور دو فراب. دونك اخواني اخواتي اسمحوا لي على هذا لانني من طابيت دونك طابيت الغلط. دونك هنايا عندي رو ديال الماء رو او زد سي ناقص زد دي ماشي زد ا زد دي اللي هي اش، وبالتالي لا غولاسيون غتصبح لي بهاد تكتب على هذا الشكل هذا، يعني عندها علاقه مع لي دوني اللي عندي ديال ليكزارسيس، وبالتالي نقدر نخرج دونك لا ماس فوليميك ديال لو ليكيد اكس اللي هي لا ماس فوليميك ديال الميركور
اش بريم ناقص اش زائد غو ديال الماء فوا اش ديفيزي على اش بريم، وندير اون ابليكاسيون نيميريك. دونك كنعرف كاع هاد لي بارامتر اللي عندي هنايا. غادي نتلقى لا ماس فوليميك ديال لو ليكيد اكس هي 1856 كيلوغرام باغ متر كوب. دونك هادي هذا كان تمرين بسيط نزول عند الرغبه ديال احد الاخوه اللي طلب مني نشرح كيفاش نديرو نحسبوا لا دونسيتي الا كانوا عندنا 2 ولا 3 ليكيد، كي نديرو نحسبوا لا دونسيتي ديال واحد لي ليكيد باغمي هاد لي ليكيد. نتمنى ان هذا الاخ يكون استفد معايا انطلاقا من هذا التمرين، وكذلك الاخوه كاملين اللي انتريسي بهذا الدومين ديال الميكانيك ديال الفلويد يكونوا استفدوا معنا. ما تنساوش دائما اخواني اخواتي كما جرت العاده انكم تبارطاجيو الفيديو وديروا لايك، وإلا كنتم من الاوائل اللي كيشوفوا دونك القناه ديالنا تشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. كنشكركم جزيل الشكر على التشجيعات ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الله يوفق الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.